السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد اليوم عامر معلومات كيف ما ديما. اليوم غادي نهضروا على منتجات اللي جبتهم وبعتهم في اروى وخلاو ليا تبارك الله ما شاء الله واحد الربح زوين، وانا ممتنة لسيدي ربي انه رشدني لهاد الطريق. المهم قبل ما نبدا نهضر، بزاف ديال الناس كيبقاو يقولوا لي علاش كتبقاي تبارطاجي هادشي، زعما راه الناس غادي ياخذوا منك الافكار ولا غيديروا بحالك وهذا. شوف، انايا موقنه جدا ومؤمنة بان مسالة الرزق هي مسالة غيبية، وان زعما الرزق ديالي ما غينقص من الرزق ديال حتى شي واحد اخر، ورزق شي واحد اخر ما غاديش ينقص من رزقي. لذلك انا كنبارطاجي. ربما شوف حتى سبحان الله، انا ملي كنبارطاجي فكرة وربما واحد اخر غيدير لها واحد الاسقاط على شي حاجة اخرى عنده، غادي غير دير لي واحد الالهام في راسو. ربما انا تقادات لي رزقي في هذه السلعة، غيجي واحد اخر اللي ربي غادي يكتب ليه رزقه في حاجة اخرى. واش فهمتوني؟ مهم انا كنتمنى ان هذا الشيء يكون واحد الحاجة زوينة في حياة اي واحد كيسمعها، ماشي غير تسمعيها وصافي، ولكن دير لك كما قلت لك واحد الطن في راسك وتحاولي انك ديري شي شوية. حيت البنات شوفوا دابا اكثرية دابا هي الانستغرام وهذا، كتلقاي بزاف ديال الناس كيشريو ويشريو ويشريو وانت كيبقى فيك الحال. ماشي كيبقى فيك الحال زعما داك بزاف، كاينين شي وحده اللي كيبقى فيهم الحال بزاف، ولكن كتبقاي تقولي وكون كنت انا عندي واحد شوية ديال الفلوس كنت انا كنقدر نشري، نقدر نشري ليا ولا وليداتي ولا هادي ولا هادي. وانا هذا هو الهدف ديالي، اقسم بالله العظيم، من هذا الفيديو، انه زعما اي وحده ولو كان بامكانها دير شي شوية وزعما شوية ديال الفلوس، فهمتوا؟ ماشي انا بالضرورة كنقول واحد يدير داك 1 مليون دولار، المهم دير غير شوية ديال الفلوس تصوفي غير راسها، تشري غير شي حوايج ليها، لوليداتها، لوالديها، فهمتوني؟ يعني ماشي بالضرورة انه خاصنا نكونوا اغنياء او اثرياء من التجاره، المهم غير تكون عندي شي حاجة. مثلا كاين شي زعما كاين شي couple، يعني ازواج، كتلقى داك الزوج مسكين ضارب تماره، ماشي ما خدامش وهذا، ولكن الله يحسن العوان راه عنده بزاف ديال المصاريف وهذا. يعني الا قدرت دابا شي سيده تكون كتسمعني وتقدر انها دير منها غير واحد شوية، غير 10%، غير 20%، راه انا بالنسبة لي الخير والبركة والله العظيم، الحمد لله والشكر لله، غادي نكون اديت الرسالة اللي انا باغا نوصلها. المهم الناس كيف ما كتعرفوني انا عندي اروى، ياك؟ اروى فاشن هي واحد الماركة ديال الحوايج، اصلا كاع الحويجات اللي كنكون بهم طالعه بهم دائما راه ديالنا. وهذه حاجة مزيانه انه يكون عندك حوايج ديالك نتيا ولا شي حاجة كديري la production نتي. هاد القضية انا ما كنت صراحة عارفه القيمة ديالتها شحال هادي كبير، زعما شحال هادي بزاف، ولكن حتى بديت دابا كنجيب شي سلعه اخرى وكنحطها وهذا، وكنقول والله العظيم الا كاين واحد l'avantage كبير انه تكون انت اللي كدير داك ال produit ديالك. يعني علاش؟ كتكون عندك واحد الميزة تنافسية، كيكون ال produit ديالك ما عند حتى شي واحد اخر، ممكن دير ليه الثمن اللي بغيتي. راه الحلقة اللي فاتت كنت كنهضر لكم على البيجامات، راه قلت لكم زعما علاش انا حاولت انني نحد منها، ما نبقاش غادا كنشري البيجامات بزاف هذوك اللي زعما كاينين في السوق، لانه بحال المنافسة كتحتم عليك انك دير واحد les prix، كتلقى راسك ما عندك كي دير، ما يمكنلكش تطور اكثر. وحتى فاطمة كتناقش معاك، فاطمة هي اللي قلت لكم كانت وراتني هذاك المحل ديال النواعم، حتى هي كانت قالت لي نفس الحاجة، قالت لي عرفتي كوثر، قالت لي انا في البيجامات حيت تبارك الله ما شاء الله شحال من عام وهي في هذا ال domaine وهذا، قالت لي انا كنحاول نشوف شي موديل اللي غابر ما كاينش عند كلشي، هو اللي كنشريه. قالت لي واخا يكون غالي، السيدة فاش كتشري كتقول لك والله الا ديك البيجامه اللي خديتها من عندك راه باقي عندي وهذا. اما قالت لي ملي كتاخدي شي موديل اللي كاين في الانستغرام وداير وهذا وهذا، ما كيخليش لك واحد الربح بزاف وما كيخليش لك انك تطوري اكثر. راه قلت لكم راه الا كانت غير 20 درهم ديال الفرق كتقول لك لا اختي انا شفتها عند فلان بقده وقده، انت زيد عليا هاد 20 درهم، فهمتوني؟ donc هذه حاجة مزيانه، ولكن هادشي ما كيعنيش انه زعما لما كانش عندي انا produit ديالي ما نبداش التجاره. انا غادي نقول لكم زعما واحد المثال مضاد، ماشي غير مثال، امثلة مضاده. المهم انايا خلال دابا تبارك الله ما شاء الله، شنقول لكم، انا راني بديت المقاوله وانا باقا كنقرا، كنت في quatrième année ENCG. شحال كانت عندي؟ 22 عام، تبارك الله ما شاء الله، بديت صغيرة في ال domaine البنات، ياك؟ ولكن سبحانك يا اله، والله العظيم في كل شهر 11، شهر 12، شهر 1، هاد الشهور بالضبط كيجيني واحد ال réflexe في دماغي، خاصني نقلب على شي produit اخر نبيعو بالاضافة زعما ال produit essentiel ديالي، لانه مثلا انا كنبيع les robes ولا هذا، يا اما مثلا ما كتكونش عندي السلعه، يا اما ما عرفتش. سبحانك اله، في هاد الوقيته كيجيني هاد ال réflexe لدماغي. انا نقول لكم باش تعرفوا، كما قلت لكم راه بعض المرات راه كاينه شي حاجة راه قريبه لينا والله ما كنشوفوه، وشي حاجة اللي فيها الربح فيها كتخلي لك واحد البركة. ما غاديش نقول بالترتيب حيت ما عاقلاش زعما بالسنوات بالترتيب، ولكن غادي نقول لكم بحال مثلا واحد العام. شفتوا البنات غير داك البونيات اللي كنسميهم انا underscarf، بونيات كيتباعوا كنبيعوهم حنا باقيين ب 15 درهم في ارو، 15 درهم في ارو. واحد السيد غير هنا في الجديدة حدايا باش تعرفوا، راه ماشي بالضرورة خاصني نمشي لكازا. هي شوفوا البنات انا والله العظيم ما كرهت زعما، وماشي ما كرهتش نسكن في كازا، ولكن كون كنت ساكنة في كازا درب عمر راه كاينين فيهم البنات شي بلانات راه ما يمكنش، راه غدوري غيبان لك شحال من حاجة تقدري تعاودي فيها البيع، شحال من حاجة. المهم قلت لكم بعض المرات بحال حنا ما كنعطيوش القيمة للمدينة ديالنا، ولا كنقولوا لا راه ما عندنا ما كاينش فين، ما كاينش زعما سلعه ولا شي حاجة. البنات شوفوا غنتاضوا دابا مثلا كما قلت لكم انا ما عقلتش بشحال بالضبط كنبيعوا، واش ب 20 درهم ولا ب 25 درهم، قبيل راني غلطت قلت لكم 15 درهم، لا ماشي 15 درهم، كنبيعوه يا اما ب 20 يا اما ب 25، ما عقلتش. المهم كما قلت لكم انا مثلا كنشري ب 10 دراهم مثلا، نفترض ان كنشري ب 10 دراهم ياك، انا كنزيد واحد les charges ياك، كنزيد واحد les charges ديال مثلا 3 دراهم، 3 دراهم فيها داك التصوير اللي كنصور فيها البنت فاش غادي تجمع la commande ديالها، فهمتي، فيها التليفون مثلا فاش تconfirmer وهذا، واحد 3 دراهم مثلا، صافي بركة 3 دراهم ديال les charges. حيت كما قلت لكم راني كنعاود ناكد هذا ماشي un produit principal، يعني هذا un produit secondaire، ما غاديش يخرج بوحدو. يعني السيدة فاش غتcommander من عندي زعما شي bonnet راح غتاخذ من عندي كسيوه مثلا ياك، وغتاخذ تزيد عليها واحد ثلاثة ديال البونيات. كما قلت لكم البنات دابا هي اصلا مخلصة la livraison ديال الكسيوه، donc انت بحال كت upseller ليها بهاد les bonnets ياك، surtout فاش كتدخليها من داك الزاوية التسويقية ديال انه، وبصح راه ماشي كنكذبوا، انه فاش تعطيها لماماك ولا تعطيها لحماتك ولا شي حاجة غادي يفرحوا بها والثمن ديالها زوين، فهمتوني. المهم انا كما قلت لكم ما عقلتش واش 20 ولا 25 درهم، يعني هي غتزيد غير 50 درهم وغتولي خايده جوج، تستافد منهم هي وهذا وهذا، وبغات تعطيهم cadeau تعطيهم cadeau الثمن ديالهم زوين وكيصبروا معاك والله، وما كي déforma وما حتى شي حاجة. يعني كتجيبي شي produit اللي vraiment زوين، ماشي عاوتاني غتجيبي اي produit غتعطيه ليها، لا غتعطيها شي produit اللي زوين، فهمتوني. المهم هانتو دابا انا كما قلت لكم شريتو كاع ب 10 دراهم تقريبا، زدنا عليهم هذاك 3 دراهم عطاك واحد 13 درهم ياك. انا بعتها مثلا ب 20 درهم، ولا بعتها مثلا لا بعتها ب 20 درهم راني ربحت 7 دراهم، الا بعتها ب 25 درهم راني ربحت 12 درهم تقريبا ياك، 12 درهم تقريبا. يعني الربح كيتراوح ما بين 7 دراهم و 12 درهم، تبارك الله ما شاء الله، يعني الخير والبركة. يعني un produit اللي كما قلت لكم راه غير اكسسوار، يعني انت ما خاسرش عليه بزاف، انت اصلا مصوره الكسوة ديالك، حاطه ما دايرش بزاف ديال الاشياء. يعني جبتي واحد 100 حبه مثلا ياك، 100 نقولوا حنا غير المتوسط ما بين 7 و 12 هي 10، 100 لا ضربناها في 10 هي 1000 درهم، تبارك الله ما شاء الله الخير والبركة. هذيك 1000 درهم ما عطاها لك حتى شي حد، هذيك 100 pièce تقدري كما قلت لك انا كنت كنبيعها في سيمانه، تقدري انت تبيعها في جوج سيمانات ياك، تقدري تبيعيها كاع في 3 سيمانات ماشي مشكل. انا يلاه بادي، انا كنهضر لك انا راه عاوتاني تبارك الله ما شاء الله la page ديالتي زعما معروفة وشحال من عام وهذا، راه ديما كنقول للبنات عمركم هادشي ما كنبغيش نعطي الارقام. علاش؟ لانه واحد ضروري غادي يقارن، راه ما يمكنش تقارن راسك في le point الف مع واحد الواحد في le point باء ولا تاء. علاش؟ لان انت يلاه بديتي اليوم. انا راه عرفتوا امتى بديت؟ راه قلت لكم من 2016 وانا باديه، كنت باقا كنقرا، و2018 بديت البداية الانطلاقة الفعلية، يعني راه غير من 2018 لدابا تبارك الله راه 6 سنين. انت مثلا يلاه ضاربه عام ولا مثلا ضاربه يلاه 6 شهور، راه يمكنلكش تقارن. مثلا نجي انا نقول لك 100، انا بعت 100 bonnets في السيمانة، غتقول لي صافي ما بعتهاش صافي. انا راه تبارك شحال ديال les collaborations درت، راه ما خليت مع من درت les collaborations، وشحال ديال ال contenu وشحال، فهمتوا؟ يعني هادشي كامل راه ان شاء الله توصلي احسن مني. انا نبغيك ان شاء الله تكوني احسن مني، ماشي غير توصلي لداكشي اللي وصلت ليه وكثار مني باذن الله. انا راني تعطلت بزاف. علاش؟ لانه انا في الوقت ديالي ما لقيتش بحال هكا شي واحد اللي يشرح ليك ويقول لك من نيتو هذه. انا كنت كنجرب. انا الحمد لله الحاجة اللي كنشكر على صدر ربي وكنقول يا ربي يا ربي لا زعما تقتلها فيه هي داك الشغف، وانني نجرب. وكل مرة كتجيني في بالي شي حاجة وكتبقى تطلع وتنزل فيا واحد النفس البنات حارة، كنقول غنمشي ندير داكشي، فهمتوني؟ يعني انا ما لقيتش شي واحد والله اللي يجي ويقول لك ها انت جربي هادي وديري هادي، كما دابا انا كنقول لكم بحال خواتاتي، بحال ان شاء الله لا كانت عندي بنتي وداكشي كنبقى ننصحكم بحال هكا. يعني البنات مثلا شي وحده ها هي كاع انت عندك كما قلت لك انا كاع ما عندك ال projet ديالك راه 1000 درهم في السيمانة، ولا مثلا في 15 يوم ما عطاها لك حتى شي حد، هذيك 1000 درهم غتخلصي بها واحد الجانب، غتسدي بها واحد les charges fixes، غديري بها واحد الحاجة. ومثلا شي وحده يلاه باديه 1000 درهم في الشهر راه مزيانه اختي، 1000 درهم شكون اللي عطاها ليك؟ غتمشي تشري بها شي حاجة لراسك، شي حاجة لوليداتك وانت غاده، فهمتوني؟ هذا ما كان. دابا هذا بالنسبة للبونيات، راه كما قلت لكم راه غير سبحان الله من القليل كديري الكثير، وحق الله وسيدي ربي كيدير البركة ديالته في شي حاجة اللي خدي لها. انت قلت لكم مع بونيات، هذا بونيات ماشي شي حاجة زعما، ماشي كسوه، ماشي حتى شي حاجة. bonnet كنشريه ما بين 8 دراهم حتى قولي 10 دراهم حتى 11 درهم، ياك، وتبيعيه تعاودي فيه البيع وربي كيسخر لك. يعني بعض المرات بلا ما تبقاي تفكري بزاف وتقولي لا خاصني ندير هادي، خاصني نجيب من تركيا، خاصني نفعل، خاصني نترك. القليل البنات والله العظيم الا فيه الخير وفيه البركة ديال سيدي ربي. غير هي الواحد une fois يبدا شي حاجة يقول بسم الله توكلت على الله ويكون فيها الخير باذن الله. وعاوتاني باش نقول لكم راه ماشي اي حاجة عاوتاني كتصدق. دابا ندير لكم شي حلقة على شحال من حاجة ما صدقتش ليا، ولكن ضروري غتصدق لك شي حاجة، راه ما يمكنش كلشي ما غيصدقش لك، ضروري غتصدق لك شي حاجة. البنات دابا غنهضر لكم على واحد البوديات، ياك، هادو عاقل عليهم مزيان امتى وداك الشيء. راه نقول لكم علاش. في 2020 كنت يلاه تزوجت، كنت تزوجت في نوفمبر 2020، ياك، وصافي. وكنت راكم عارفين واخا ما درتش شي حاجة، كانت كورونا وداكشي، ولكن كتكوني مشطونه شي شوية، يعني ما كانش عندي كيفاش ن produire وتعطلت وهذا شوية. الوالد ديالي مرض، بابا وماما مرضوا بكورونا هذاك شهر 2، شهر 12 كامل. المهم عرفتو داز سبحان الله. عقلتو البنات هذاك الايام كنا كنقولوا بحال عمرها ما غدوز، والله العظيم عقلتو كنا بغا نمشيو غير شي مدينة لمدينة، خاصنا ورقة وخاصنا المقدم، سبحانك يا اله، كلشي كيفوت، والله كلشي كيفوت. ما كناش كاع كنقولوا ما عرفت كيفاش غتجي حياتنا من بعد. المهم ما علينا. دابا انا هاد الظروف خلاتني زعما انا ما كانش عندي un produit ديك الساعة وتعطلت وهذا وهذا بزاف ديال الحوايج. وسبحان الله فين ما كدير زعما شي، انا سبحان الله كنعقل على راسي، قلت لكم مرة سبحان الله راه شهر 11 12 واحد دائما كيكونوا عندي فيه هكا شي ظروف في الشكل وربي كيعوضني. صافي هذاك الوقت صافي انا راه بقيت غير مع والديا، ما كنت كندير حتى شي حاجة، يعني ما بقيت لا كنخدم لا حتى شي حاجة، vraiment خليت كلشي. ايوا صافي بديت كنفكر كنقول اشنو زعما الحوايج اللي خاصني نجيبهم اللي ممكن انني نبيعهم. هو طلع لي واحد الولد كيبيع داكشي في الفيسبوك، واحد البوديات، كان هو وقيلا في طنجه. هذاك البوديات السخان لداخل داكشي، اول مرة جبتهم في 2020. المهم هضرت معاه هذا ديك الساعة كانت باقيين رخاصين، كانوا بشي 23 درهم باش كنت كنشريهم. المهم كان كيصيفط ليا اللوانات كيوصلوني، كنصورهم كنحطهم، حطيتهم ب 40 درهم، ماشي بزاف، درتها البركة. 23 درهم البنات، 40 درهم غتقولوا لي زعما نتوما 17 درهم، لا راه ماشي 17 درهم، راه فيها الوقت والجهد وال transport باش وصلاتك السلعة، حيت زعما هو كيصيفط ليا من طنجه لهنايا، وعاد انا خاصني نصورها، وعاوتاني فاش خاصك تجبدي la تجمعي la commande ديال la cliente تعيطي عليها ت confirmer ليها، يعني عندك واحد 5 دراهم ديال la charge. المهم انايا شنو هو علاش درت ليها ما درتش ليها شي ربح كثير، يعني مثلا نقولوا انا 5 دراهم، يعني 23 درهم زائد 5 دراهم هي 28 درهم، ياك 28 درهم، وكنحطهم انا ب 40 درهم مثلا البيع، يعني كانت عندي الربح فيهم واحد 12 درهم، 12 درهم في ال bonnet. ولكن فين زعما le secret، فين السر؟ هو انه عاوتاني الناس ما كيشريوش واحد، كيشريو 3 4. راكم عارفين هذوك البوديات اللي لتحت، les pulls اللي لتحت في الشتا كيتلبسوا بزاف، وداك الوقت عاوتاني ما كانوش مطليين. وقيلا كنت واقيلا ما بين اول الصفحات اللي جبتهم في الانستغرام ما كانش كيتباع بزاف، مثلا في الفيسبوك كانوا كيتباعوا، كانوا كيطلعوا ليا زعما الحق يقال، ولكن الانستغرام قليل حتى جبتهم انا بداو كيجيبوهم الناس. يعني فهمتي، انت كتبيعي pack، كنت كنبيع pack ديال 3، كنت كنبيع pack ديال 5، كنت كنبيع pack ديال 7، وكل فيما زدتي كثر كنقص لك الثمن. بحال مثلا انا خديتي pack ديال 3 كنت كنبيعهم ب 40 درهم، pack ديال 5 كنبيعهم بشي 38 وقيله بحال هكا، و pack ديال 7 كنبيعهم واقيلا ب 36، يعني كنقص شوية فهمتي، ولكن انا كنخرج la quantité فهمتوني. donc مثلا نقولوا خدات 3، انا مثلا كما قلت لكم 12 درهم، 3 غنربح فيهم 36 درهم، ماشي مشكل، الخير والبركة. انا ديك 36 درهم بارك عليا 36 درهم، وبعد 3 وراه تبارك الله كما قلت لكم في داك الوقت ديال شهر 12 شهر 1 كيخرجوا. شحال كنت بعت؟ اعتقد انني ديك الساعة كنت وقعت وقيله شي علاين 1000 بياسه، علاين 1000 بياسه تبارك الله ما شاء الله اللي بعتها. انا قلت لكم مثلا نقولوا مثلا هانتو يعني انا كنت كنربح 12، ياك 12 في 1000 هي 12000 درهم، 12000 درهم، 12 درهم اللي كنت كنربحها في ال body واحد، ياك الا ضربتيها في 12 عطاك 12000 درهم. اختي شكون يعطيك 12000 درهم؟ راه الخير والبركة هذاك والله العظيم، والحمد لله والرزق. ما عقلتش على المدة واش كانت تقريبا شهر ونص ولا هذا، ولكن راه الحمد لله. وها انتم شوفوا راه vraiment غير produit. وانا كما قلت لكم هذيك الساعة والله ما كان عندي produit، ما كانش عندي، حيت انا ما كانش عندي الوقت، يعني كنت مقابله الوالد وهذا، وتحولت رحلت من دار لدار، كنت مشيت لواحد الدار ورحلت منها، المهم كانوا عندي بزاف ديال الظروف سبحان الله اللي حالت دون انني نكون مركزه في ال projet ديالي. هي باش خدمت بهاد البوديات وتبارك الله ما شاء الله جاب ربي الرزق والبركة. في هذيك الفترة نيت كما قلت لكم ما عنديش السلعة وهذا هي شوفوا الواحد كما قلت لكم خاصو غير يكون ذكي، ما يبقاش في حاجة واحدة، ديما يفكر حاجة اخرى. درت هادي واخا انا en même temps درت هادي وانا كن développer حاجة اخرى، ماشي انا درت هادي ونبقى جالس فيها، لا ن développer حاجة اخرى. بحال داكشي اللي وقع لنوكيا. كان واحد المرة واحد le congrès وقال لهم، ماشي congrès زعما هكا لقاء صحفي، وقال لهم حنا ما درنا حتى شي غلط. هي بصح ما داروا حتى شي غلط، ولكن هما ما تطوروش. ما خاصك تقرا شنو كاين، فهمتي؟ و surtout التجارة كتبغيك، شوف بحال اللي راك في البيكالا تماما. التجارة واخا تكون خاسر خاصك تمشي تقلب على سلعه اخرى وتجيب، حيت الجديد كيبيع القديم، وسبحان الله ربي كيعوض. هاد الخسارة ديال هادي كتعوض الربح ديال هذا، كيعوض الخسارة ديال هادي، وهي غاده. اما مثلا فاش كتجيب واحد السلعة وكتسنى حتى تباع عاد تجيب سلعه اخرى، هذه استراتيجية غير نافعة. انا نقولها لكم من هنا، هذه انا كنت جربتها شحال من مرة، وصراحة قررت اني مابقاش نديرها. ديما كنقول شوف يا كوثر، انا كنبيع دابا، كندير في واحد السلعة كنبيع فيها دابا خاصني في هذا الوقت نكون وجدت سلعه اخرى ولا كنفكر فيها ونجيبها، فهمتوا؟ انا باش تسنى ولا وانا هاد السلعة ما تباعتش ليا. هذه كان الغلط كنت كنديرو في الاول بزاف، وما لقيتش اللي يوريني عقلي في الاول. والله البنات ما لقيت اللي يوريني عقلي في الاول. كنقول وصافي، ومثلا هاد الشهر ما بعتش وما كاينش هادي وصافي كنجلس. لا ما تجلسيش، كاينه سبحان الله شي سلعه اللي ما كتخرجش. ما كنقولش لكم انا كاينه شي سلعه اللي سبحان الله فيها واحد العكوسات، انا لدابا كطرى ليا والله العظيم شحال من كسوه ما كتخرجش، كنجيبها وكتكون زوينة وكلشي، تبع ليا نجيب 100 حبه 80 حبه كنخيطها وداكشي، تبع ليا منها 5، تبع ليا منها 10، ما كتباعش. وبعض المرات تبارك الله ما شاء الله تجيبي 100 تباع لك نهار. والله العظيم البنات اللي كتوقع ليا لحد الان، تجيبي 100 حبه تبيع لك في البياسه تبيع لك في نهار. وهذا راه التجارة راه عند كلشي، تسحبوها زعما راه انا ما يلاه بديت كنفهم، وداكشي اللي كنفهمو كن partager معاكم والله. وهادشي زعما ماشي بالضرورة كما قلت لك تكوني صغيرة، واخا الكبار كطرى لهم هادي. يعني هما شنو هو السر؟ هو الاستمراري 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 الاستمراري. صافي هذيك السلعة ما بغاش تخرج ليا، غادي ندير لها liquidation، نخرجها براس مالها، تخرج ليا غير تجي ترجع ليا غير فلوسها، وفلوسها غادي نوليهم في حاجة اخرى، ونطلب الله ان شاء الله بهادي ما يطرحش فيها المشكل. هاد السلعة الجديدة اللي غادي نديرها بهاد الفلوس ان شاء الله ما يكونش فيها الخير، والخليفة على الله. يعني ديك التماره وداكشي اللي ضربتها في هادي ماشي مشكل، الخليفة على الله، فهمتوا؟ هذه هي التجارة، هذه هي التجارة البنات، يكذب عليكم الكذاب. هذا هو زعما السر، انك تستمر حاجة ما لقيتي فيها défaut، ما زعما ها انت غتعصبي، ضروري غنتعصبوا، ما تعصبيش بزاف مده طويلة، تحركي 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 غيجيب الله التيسير. المهم كما قلت لكم كنت جبت هاد les pulls ياك صافي، ايوا بديت كنحس بهم بحال بداو كي stagner يو شي شوية، بديت كنقلب هودت المدينة نيت، وانا نلقى واحد السيد هذاك اللي قلت لكم ديال البونيات. راه الله كنت هذاك ماشي اول تعامل ديالي معاه، اول تعامل معاه انا غنعاودو لكم دابا. كنت لقيت عنده واحد الفولارات فني ديال تركيا مربعين خيط، كان فيهم الخنجر وكان فيهم المريض، واعرين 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 زوينين. وديك الساعة اصلا كان البرد وكانوا فيهم ال défaut. عرفتوا هاد القضية فكرتني في داك البنات اللي كيمشيو للبال وكيتقداو السلعة وكيجيبوها كينقيوها داكشي، بحال داكشي اللي كنت كندير انا. المهم انا نقول لكم البنات واقيلا راه ما عقلتش 2021 شهر 1 2021 الا غلطت الله يسمح ليا. واقيلا البنات كنت كنشري الفولار ب 20 درهم ياك، 20 درهم واقيلا. كنشريه كيكون فيه défaut يات، كنقول انا غادي نمشي نعزلهم ياك. صراحة واحد التماره البنات اللي ضربتها انا وعلي ما نقولش ليكم هذاك الشهر، ولكن عاوتاني الحمد لله خلات لي واحد 3 المليون بحال هكاك ولا 2 المليون. انا غادي نعاود لكم كيفاش. المهم كنت كنمشي كناخذ من عنده سلعه وداك الشيء، عرفتوا سبحان الله عا فاش كتمشي كيعمر الواحد. لدابا كيقول لي كوثر غاجي فيك البركة اختي، اجي دخلي مع عندنا المحل شوية راه غادي يعمر. المهم كنت كنمشي في الصباح، كنت كنمشي في الليل شوية، قال لي لا مابقيتش جي في الليل، جي في الصباح، حيت في الليل كيكونوا عنده الناس وداك الشيء كتكون عامرة. قال لي جي في الصباح. صافي كنمشي الصباح كنتقدى، كناخذ داك السليعه مثلا اللي كتجي وكنختار داكشي اللي بغيت انايا. كنمشي للدار كنبدا نعزل هادوك اللي فيهم ال défaut كنرجعهم ليه، هادوك اللي ما فيهمش ال défaut كنحطهم. المشكل هنا اللي كان هو كما قلت لكم الخدمة كتكون بزاف هادي، انه مثلا هي دابا شنو اللي كيعطلك ولا شنو اللي كيعصبك في هاد الخدمة هادي في التصوير، انه كتكون عندك pièce زعما كل فولار كل زواقه وحده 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 فيه. وأنتِ مثلًا تقديتي من عنده 200 حبة ياك، ولا تقديتي من عنده 100 حبة، عرفتي خاصكم تصوروها كاملة. وهذه اللي كانت أنا جاتني صعيبة، وليت كنبقى نقول ليه عافاك، حيت هي دابا هذا غير سلعه بحال تقولي solde، يعني ما يمكنليش هو ما عندوش باكية ولا شي حاجة. كنقول ليه عافاك الا كان عندك غير شي زواقه فيها ثلاثة الالوان ولا هذا زواقه فيها ثلاثة ال pièces تخليها ليا، غادي تعاوني انا في التصوير. هي انا رابحه ماشي ما رابحش، ولكن راه التماره اللي كنضرب كانت صعيبة. كما قلت لكم في هذاك الوقت انا ما عنديش سلعه، ما عنديش خيار اخر، خاصني نضرب تماره، لكن خاصني نضرب تماره نضرب تماره. المهم كنت كنشد هادوك الفولارات وما كنتش كنصور واحد بواحد. انا فاش نجي نقول لكم، حيت انا عاوتاني هنا ما غاديش نبيع، ما غاديش نربح، ما غاديش نلعب على الربح بزاف، غادي نلعب على la quantité، نخرج pack. كنت كنصور ثلاثة بثلاثة، عرفتوا البنات؟ تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. كنت كنضرب تماره، ماشي ما كنتش كنضرب تماره، ولكن راه كنت نقدر نحط 30 pack في الليلة كيتباع. انا نقول لكم الاسرار اللي خدمت بهم والطريقة باش خدمت بها. المهم كما قلت لكم كنت كنشدهم ياك، كنصور، كنحط ثلاثة، كنحاول نحط ثلاثة يكونوا زوينين وعضياتهم زوينين، يكونوا عاوتاني مختلفين. هما اصلا كلهم كانوا زوينين غير الشكل، فهمتوا؟ بحال مثلا السيدة ما تاخذش هذا الخنجر فيه نفس اللوان، ما غتجيهاش. انت بحال اللي كتفكر راسك كتفكر شي واحد اخر، يعني خاصك ديري لها لون بحال هكا، لون بحال هكا، ولون بحال هكا باش تستافد حتى هي، ماشي تعطيها غير لون واحد وصافي. المهم انا كنت كندير ثلاثة كما قلت لكم، كنصورهم وكنسميها ديك الساعة، كنسمي مثلا كنكتب هذا pack لوجين، كنكتب في ديك السمية وكنلصقها عليها ياك. كنمشي ندير pack اخر نسمي مثلا pack كوثر، ندير pack، ندير واحد ثلاثة اخرين ثاني نسمي ثاني pack مثلا شنو نقول لكم حسنه بحال هكا. كنصور داكشي ياك، كنقول لهم شوفوا البنات في انستغرام تسعود نتلاقاو، اللي جات هي الاولى تاخذ هي الاولى، حيت كما قلت لكم داكشي ما كيتعاودش، يعني التصميم واحد ما كيتعاودش، زواقه واحدة ما كتعاودش، كاين غير في داك ال pack صافي. الا فاتك داك ال pack ما عندك ما ديري صافي. كيقول لي البنات صافي ان شاء الله غادي نكونوا شحال. شنو كنت كندير لهم؟ كنت كندير لهم واحد الكموسه، كان عندي واحد ال rouleau ديال l'organza شاط ليا، شديتو كنشد هذاك الشيء كنديرو. دابا نحط لكم التصويره ولا فيديو، وكنطويهم بحال هكا مربعين وكنديرهم في كموسه. وصورت هاد المراحل. packaging مهم جدا البنات، والله packaging مهم جدا. كنصورو كندير فيه واحد الرشيشه ديال واحد الريحة في ال vanille زوينة، وكنديرها بحال هكا على شكل كموسه هديه، فهمتوني؟ هكا كطلعي la valeur. بشحال كنت كنبيعهم البنات؟ ما عقلتش، ولكن شاكه وقيله 200 درهم ثلاثة فيها كلشي، وب livraison gratuite، livraison gratuite. هانتو بحال اللي المهم بحال هكا تقريبا وقيله كنت كندير لهم 200 درهم، 200 درهم ولا وقيله 180، ما عقلتش، نحسبوا على انها 200 درهم ياك. ولكن انا كما قلت لكم راه l'organza وكانت كتعطلني هذيك اللعيبة، ولكن خاصني نصبر، حيت ديك الفترة انا ما عنديش produit، خاصني ندير شي حاجة زوينة، فهمت؟ اللي غت attirer الناس، الناس كت attirer هم داكشي زوين، الفولار زوين وداكشي صورتو ليهم وقديتو ليهم، هذا كت attirer هم انه الثمن 3 ب 200 درهم و livraison gratuite توصلك، حتى الشكل ديال الكموسه هديه وفيه ديك الريحة ديال التعطير. المهم كنت كنلعب على هادشي كامل. كما قلت لكم راه ماشي حيت تقولوا نتوما وراه كانت كتربح بزاف، انا غنجيكم بالتدقيق وتشوفوا زعما هادي. هانتو انا راه كما قلت لكم كنت كندير 3 20 20 20 درهم باش كنشري هي 60 درهم ياك، ولكن راه فيها بزاف ديال الخدمة، حيت نشوفوا كل حاجة، كل حاجة كل ذي حق حقه. حيت الا جبتي شي واحد نتيا غيخدم لك هاد الخدمة شحال كنتي غتخلصيها، كيفاش غتفكري؟ اما نتيا غتبقاي تقولي لا ماشي مشكل انا هذه، لا راه فاش كنتي غتجيبي. انا في واحد الوقت صافي مبقيتش قادرة والله العظيم الا كنت عييت، وكنت كنجيب واحد البنت هي اللي كدير ليا الخدمة وخاصك تخلصيها، فهمتوني؟ يعني هاد les gens خاصك تدخليهم في الثمن. يعني انا كنت كنقول مثلا 30 درهم في ال pack ديال les charges indirectes، انا نقول لكم ديالاش، ديال انك كتمشي كتعزلي داكشي، الناس كيبقاو يشوفوا فيك، كياخذ لك الحاجة من يدك، حيت كما قلت لكم كل موديل كان فيه غير pièce ياك، كتجيبيه لعندك للدار كتبقاي تعزليه وتفلي فيه وتشوفي فيه وتشوفي فيه ال défaut اللي ما فيهاش ال défaut، ها هي هذه حيدناها، تشديهم تحطيهم طويهم، كان خاص واحد الطية خاصة، خاصك تصوريهم. عرفتي التصويره البنات كما قلت لكم، يعني ماشي مثلا بحال مثلا فيما قلت لكم ال bonnet اللون معاود، لا كل حاجة فيها pièce خاصك تسميها ياكي، خاصك ديري داك l'emballage في l'organza، l'organza راه كتزبق كانت ياك، وعاده فاش تزيد الثمن حتى هو ديال داك l'organza، داك نص متر اللي غديريه ولا شي حاجة ديال داك l'organza اللي غديريها. البابيون كنت كندير واحد الشويشه ياك، وعاوتاني كديري العطل البارفان، يعني الثمن ديال البارفان ياك، هادشي كامل. عاد كنت كندير sachet ديال الاروى من زعما من الفوق. وعاد عاوتاني فاش غتجيك كتحطيهم خاصك تجاوبي الناس. une fois شي وحده جاوباتك، هذيك الساعة كانت عندي واحد البنت هي اللي كتجاوبني في انستغرام، شي وحده اللي جاوباتك وقالت لك صافي بغيتو، كتمسحيه من story. يعني الخدمة ديالك انت انك كتحط داكشي في story، والخدمة ديال البنت انها كتجاوب لك، وعاد في الصباح كت confirmer معاها في التليفون وكديري لها مساج. يعني انا نقول لكم كل pack كنت كنحسب ليه واحد 40 درهم، يعني فهمتوا، pack 40 درهم ديال les charges indirectes ديالو، فيه هذاك نص متر ديال l'organza ولا ما عرفتش شحال، فيه هذاك الشويشيه، فيه هذاك البابيون، فيه هذاك الشيء كامل اللي قلت لكم دابا، فهمتوني ولا لا؟ يعني هانتو 60 درهم هو le prix باش شريت، زائد 40 درهم ديال هاد les charges اللي قلت لكم هي 100 درهم، ياك، زائد 40 درهم ديال la livraison، حيت انا قلت لكم كدير 200 درهم livraison gratuite، ياك، هي 140 درهم. يعني شحال شيطه ليا؟ شيطه ليا 60 درهم. شفتوا دابا انت في الاول تقولي واه اواه كانت كتشري هي غير ب 20 درهم وكتبيعو ب 200 درهم، وراه بحال هادي. ولكن دابا شتي منين جينا وحددنا كل حاجة وفصلنا فيها وقلت لك هادي وهادي وهادي وهادي، ما جاتكش نفس الشيء، فهمتيني؟ ايوا c'est la même chose. يعني المهم انا كل pack كان كيخلي لي واحد 60 درهم، الحمد لله كنت فرحانة بها واخا فيها تماره قلت لكم البنات. ومن بعد انا عييت ما بقيتش كنقدر ندير هذه القضيه، وليت كنجيب شي وحده هي اللي زعما كتعاونني. والله العظيم كنت باقي هذيك الفترة وقيله كانت واحد البنت سميتها رجاء وكانت هوده، كيديروا لي بعدا كنقول لهم عافاكم هذاك l'organza كتفقصني، قادوها ليا وطويو معايا وصوروا معايا حيت عييت. المهم راه بقيت خدامه بحال هكاك نقول لكم شي 20 ولا شهر، ولكن مفرقه، كنت بعض المرات ما كنلقاش السلعه. المهم يعني قلت لكم راه بعض المرات انا ما كتكونش عندي لا زعما الكمية كفايه، la commande les demandes كيكونوا اكثر من زعما l'offre اللي انا حاطاه، حيت درت واحد اللعيبات زوينين كما قلت لكم انني كنقول لهم مع 9 9 premier arrivé premier servi، هذه كتسمى scarcity، الندرة في التسويق، ياك. ثاني حاجة لعبت لهم على ال packaging، لعبت لهم على هادي كموسه زوينة هادي، لعبت لهم على الثمن اللي كان مشجع جدا، منتج زوين بصح وغزال كيحمق وزعما كيستافدوا منه الناس. فاش كتوصل لهم كتزيد تاخذ من عندك. قلت لك راه بعض المرات شي يكون عندي حتى 30 pack وجداه غنحطو غيسبح، تبارك الله ما شاء الله. ها انتم 30 pack ضربتيها في 60 درهم عطاك 1800 درهم مثلا، شكون اختي عطاها ليك؟ وهذيك 1800 درهم قلت لك مثلا راه خدمة ديال يومين مثلا ولا 3 ايام، حيت مثلا راه ماشي ما كنتش كنقدر انه كل نهار ننزل، حيت ما يمكنش. عرفتوا شحال ديال تماره؟ خاصك تمشي الصباح تقداي السلعه، تجيبيها، تعزليها، تصوريها، تحطيها، ديري ليها السميه، تحطيها للبنت، ديري ليها زعما تقاديها، زعما ديري l'emballage وكلشي. ما كانش ممكن انني ندير هاد الخدمة كل نهار، فهمتوني؟ ولكن كانت كتخلي لك واحد الربح، يعني هاد 30 30 30 pack ممكن الخدمة ديال يومين و 3 ايام، يعني واحد مهم. ها انتم مثلا 1800 درهم الا قسمتيها على 3 عطيك 600 درهم، 600 درهم النهار، الخير والبركة اختي، تبارك الله ما شاء الله. انا الحمد لله راضية بها. واش فهمتوني البنات؟ حاولوا انكم توسعوا نطاق الافكار ديالكم وحتى الادراك ديالكم توسعوه، ما تبقاوش محدودين. لا خاصني نفصل، خاصني نخيط، خاصني نجيب شي حاجة من تركيا، خاصني هادي. شوفي غير حداك، غير شي حاجة لعبي عليها مزيان في ال marketing، سوقي ليها، صوريها زوين، ديري لها شي packaging وغيجيب الله الخير. والبنات كاين بعض المرات الافكار ممكن انك تعاوديهم، بحال مثلا العام اللي فات عاوتاني كنت في العمره، الحمد لله وشكر الله، يا ربي لا تجعل اخر العهد، يا ربي عطينا شي زيارة قريبه لبيتك الحرام يا ربي الحبيب. العام اللي فات مشيت غير سيمانه، وكنت انا ووالديا، كانت زوينة ولكن ما كرهتش تكون زاد صراحه. المهم فجيت عاوتاني ما كاينش ثاني السلعه، خاصني شي حاجة باش نتحرك وهادي وهادي. تفكرت les pulls كانت خدمت ليا مزيان، مشيت لدرب عمر، درب سلطان، كراج علال بالضبط، بقيت كنقلب هادي وهادي ونلقى les pulls، غير هو مبقاوش نفس الثمن. عرفتوا شحال لقيتهم؟ لقيتهم ب40 درهم وقيله ولا ما عرفت 45 درهم باش كانوا 40 درهم تقريبا، وقيله 40 درهم. المهم حيت كل مرة كان كيزاد فيهم الثمن. مشيت عاوتاني كناخد سلعه اللي تكون زوينه، الوان مخلطه، ودرت des packs بعتهم اختي انا غير ب60 درهم. تصوري ب40 درهم انايا راه فيها les charges ديالي، يعني خاصني نزيد عليها زعما التصوير، البنات اللي كتجاوب، البنت اللي كت ramasser، كارطونه، sachet، هادشي كامل، يعني كتخلي لك بقينا عاوتاني نفس الربح ديال ديك 12 درهم في البياسه، ياك تقريبا. ولكن تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله، العام اللي فات راه بعت فيهم كلشي 3000 بياسه، كثار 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 كثار. لانه عاوتاني ها حنا فاش هضرت لكم البنات ان ما تقارنش راسك انت في السنة الاولى بواحد السنة الثالثة ولا السنة الخامسه. انا فاش بديت 2020 كانت باقا ما عنديش الناس بزاف كيعرفوني، وكان كيعرفوني الناس ولكن ماشي بزاف. العام اللي فات تبارك الله الناس كيعرفوني، يعني الكمية اللي بعت عاوتاني العام اللي فات كثار، ياك. يعني كنت كنلعب على الالوان، كنجيب كنقول لهم pack، الا خديتي pack ديال 3 هو الثمن، خديتي pack ديال 5 هو الثمن، فهمتيني؟ يعني كتكوني عاوتاني ذكيه. en même temps نفس القضيه، انا ما غاديش نبقى غير في les pulls، خاصني نقلب على حاجة اخرى اللي تزيد زعما تغطي ليا هادشي، اللي تعطيني واحد الربح اخر en attendant توجد ليا سلعه. حيت انا كما قلت لكم تبارك الله العام اللي فات اش نقول لكم، درت واحد الغلط هو انه 40 يوم وانا مسافره. صافي انا غير فاش كنعيا ما كيبقاش عندي الجهد، كنت كنسافر ولكن en même temps خدامه. المهم كنا مشينا لتركيا، من بعدها دزت الامارات، ومن بعدها دزنا درنا السعودية وجينا. يعني انا كنت معطله، جيت ما عندي لا توب لا حتى حاجه. وهذا الشيء حنا في la production كياخذ لنا الوقت، انك تلقاي التوب وطيحي الموديل، طيحي l'échantillon، عاد فاش ديري ضروري. اصلا فاش جيت راه ماشي تحسبوا غير ديك 40 يوم، رغم انني قبل ما نمشي كنت ملونسيه شي حاجه، ولكن اختي فاش كتكوني واقفة على شغلك في المغرب، كتمشي تطلعي عند l'atelier وهادي وكتقراي المعطيات، فاش كتكوني اصلا مسافرة بحال ما كتقرايش المعطيات بشكل صحيح، بحال كتقولي صافي انا راني مسافرة خاصني نستغل الوقت ديالي تندخل، فهمتوني؟ هادشي اللي قررت انه ما نبقاش نسافر مده طويلة ان شاء الله، باذن الله يا ربي تنولد ويكبر لي ان شاء الله الوليد ولا البنيته، باش ما نقولش لكم في هذا الفيديو. باقا مدوخه البنات في الانستغرام، باقي ما كيقولوا لي، واحد كيقول لي بنت، واحد كيقولوا لي ولد، كل واحد سبحان الله التجربة ديالته. وحده كتقول لي وجهك تنفخ ونيفك تنفخت بحالي انا فاش كنت بنت، وحده كتقول لي انت بحالي فاش كان عندي ولد. المهم باقا مدوخاكم. ان شاء الله تيكبر لي ان شاء الله باذن الله وليدي ولا بنيتي يا ربي. دعيو معايا البنات الفكاكه، راني مخلوعه وحق الله العظيم. وش نقول لكم، مؤخرا ما بقيتش كنعس. المهم ما بغيت نتكى عليكم، راني كندير هادشي زعما باش ننسي، باش نعمر وقتي، لانه شوفوا في الفترة ديال الحماله شنقول لكم، دازت عليا فترة الوحم صعيبة شويه، كيجيوك داك الهرمونات كيتخربقوا، بحال اللي كيجيك واحد الاكتئاب، بحال اللي سبحان الله، فهمتي، كتخربقي. مهم علينا دابا بين قوسين ندوزو لحاجة اخرى. انا كنحاول نلهي راسي، ندير شي حاجة ما نبقاش غير جالسه. انا اصلا de nature ما كنحملش نبقى جالسه، ملي كنت باقا صغيرة وكنبغي نوض نقضي، ندير شي حاجه، نقري شي دراري، نلعب، عا ما نجلسش، حيت فاش كنجلس كيبقاو يطيحوا عليا ديك الافكار. سبحان الله كل كيفاش. شوفوا البنات سيدي ربي راه عادل جدا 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 جدا، كل كيفاش دار ليه الله. مثلا انا من داك النوع اللي مثلا اللي راسي يقدر يجيب لي افكار ابداعيه، يجيب لي افكار هادي وهادي وهادي. ولكن انا مثلا العام اللي فات كنت متبعة مع واحد الطبيب، واحد psychiatre مع coach، وكانت قالت لي زعما نتوما هاد le genre ديال الناس اللي بحالك كيكونوا susceptibles اكثر انهم يطيحوا في الاكتئاب، يعني القابلية ديالهم يطيحوا في الاكتئاب اكثر من الناس الاخرين. سبحان الله، شوفوا دابا سيدي ربي عاطيك واحد الحاجة زوينه، انه زعما كتفكر بزاف، انه كتقدر تجيك افكار ابداعيه، انه هادي، ولكن راه en même temps راه حدي راسك، راه انت شوية قريب للاكتئاب، دغيا يجيك، فهمت؟ دغيا كيجيوك هذاك كيحاصروك هذوك الافكار. alors مثلا شي واحد مثلا كيكون زين، ماشي زين، مثلا ما كيجيوش، مثلا ماشي ما تقدريش تعول عليه في ال montage de projet، يقدروا ما يجيوش داك الافكار الابداعية وهذا وهذا، كيدير ال suivi، كيدير داكشي اللي خاصو يدار، كيكون تبارك الله ما شاء الله زين، كيكون ثابت في عقله، ما كيجيوش داك الافكار اللي شوية سوداوية ولا داك الاكتئاب. باش تعرفوا ان سبحان الله سبحان الله، انا فاش قالت لي الطبيبة بقيت زعما كنحلل فيها في دماغي، قلت والله العظيم يا سيدي ربي عادل جدا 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 في هاد الامور، سبحان الله. المهم قلت لكم بديت كنقلب على شي حاجه، produit اخر. مشيت لعبت ثاني لدرب عمر، كراج علال، بقيت كنقلب على شي produit نجيب، لقيت هذوك، عرفتوا دوك les boîtes accessoires اللي ممكن انهم يداروا كينظموا لك les accessoires ديالك، عرفتوا؟ تبارك الله ما شاء الله، حتى هما بعت فيهم البنات، ما عقلتش على الثمن حيت كنت كنشري شي حاجة غالية شي حاجة رخيصه، شريت وحدين ب 60 درهم، شريت ب 100 درهم، شريت ب 180 درهم. المهم كنت كناوع في السلعة. هادوك كنت كنجيب هادوك ديال عرفتو مختلفين ديال، ما كان حتى حد جابهم صراحه، كنت اول وحده ما بين اول les marques اللي كيجيبوهم هادوك المنظمات ديال les accessoires. يا ربي تفكرني على شنو تاني كنت جبت، هادوك ديال النضاضر. المهم كنت جبت هاد المنظمات، كنت لعبت عليهم مزيان صراحه. يا ربي تفكرني تاني شنو كنت جبت، كنت جبت المكانات هادو البنات، هادو كنت جبتهم تبارك الله ما شاء الله، حتى هما خلاو لي ربح زوين، ما عقلتش بالضبط ولكن هاد المكانات كانوا جابوا لي ربح زوين. المهم هادوك المنظمات حتى هما صراحة الحمد لله الحمد لله، يعني على الاقل ما كتبقايش اختي جالسه. شتي مثلا كما قلت لك انا في le cas ديالي علاش كنت كنجيبهم، ما كيكونش عندي المنتوج، كتحركي كطلبي الرزق، كتقولي كيقول لك سيدي ربي تحرك يا عبدي وانا نعاون، تحرك دير شي حاجة خدم. انا ما عنديش produit ديك الساعة، كنتسنى فيه، كنخدم باش يوجدوا داكشي، ما نجلسش. عندي واحد la communauté، عندي واحد الناس كيشريو من عندي. ولا انا اصلا يلاه باديه باغا نوصل لشي حاجة نخدم على هذاك النهار. قلت لكم شوفوا البنات، الحاجة زعما ننصحكم بها دابا، الا كنتو باغا ديروا شي حاجة بداو في المحتوى. المحتوى عمركم ما غادي تندموا عليه، هذيك صناعة المحتوى راس مال. بحال دابا مثلا les influenceurs اللي كنتفرجوا فيهم، علاش كنتفرجوا فيهم؟ حيت هما كيعطيوك واحد المحتوى كتفرجي فيها في الصباح مثلا، فاقت قالت لك صباح الخير، وراتك فطور، خرجات دارت، وراتك الغدا، وراتك العشاء. واحد الوقت مع الوقت تبارك الله ما شاء الله كيكبر عندها ال compte، كيوليو عندها les collaborations. البنات الا كنتو وصلتوا هنايا عارفه بلي كوثر طرا ليها ما طرا المرة اللي فاتت، عاوتاني بقيت كنهضر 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 حتى التليفون. والمشكل انا دابا درت في راسي زعما attention المرة اللي فاتت، حاطه زعما المراية قدامه، ولكن وصلت لواحد المرحلة ديال الانغماس مع الفكرة. التليفون برافو عليا، صدقت عليكم. الا وصلتوا هنا على قبل هادشي ديروا like وكتبوا لي شي commentaire زوين ودعيو معايا من القلب، وتا انا كنتمنى لكم كل الخير من قلبي. donc البنات قلت لكم الا كنت نعطيكم واحد النصيحة، النصيحة هو انه بداي صناعة المحتوى، بني واحد la communauté. دابا انا كيجوني صحاباتي بزاف كيقولوا لي كوثر بغينا نديرو شي حاجة وما عرفناش شنو هي هاد الحاجة، ولا مثلا ما عندناش فلوس، ولا دابا راه حنايا بغينا نديرو شي حاجة ولكن حنايا الله والدين وداكشي. كنقول لها شوفي احسن حاجة ممكن ديريها دابا، مثلا الا ما عندكش فلوس بزاف، الا مثلا عندك وليداتك دابا باقيين صغار وهذا ما قادرش انه زعما غير بوحدك ما كاينش اللي يعاونك وهذا، بني communauté. حيت فاش كتبني communauté كتبني راس المال. انا كما كنت كنقول لكم قبل، دابا مثلا شي influenceur كيفاش بدات كت créer contenu، كتحط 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 كتحط، تبارك الله ما شاء الله، كيجي واحد النهار كيجيو les collaborations. من غير اللي ما جاتهاش les collaborations. نقول لكم واحد المثال، كاينه مثلا واحد السيدة سميتها تنظيم البيت مع امينه، عندها قناة ديال اليوتيوب، تبارك الله هي ديك السيدة دوي كتبقى كتحط هكا الدار، كتقاد الديكورات وهذا وهذا، ولا دايرة واحد ال store ديالها ولا دايرة واحد الانستغرام ديالها كتبيع فيها الديكورات. وفرحت ليها عرفتو، والله العظيم ما كنعرفهاش شخصيا، ولكن غير من خلال داكشي حبيتها وكنقول الله يفتح عليها. مثلا اسماء فود، اسماء فود راها كانت دايرة الانستغرام كت partager زعما الوصفات، الماكلة وداكشي، حيت داكشي هي كيعجبها ياك، ايوا كانت كدير les collaborations داكشي. دابا مؤخرا عرفتو شحال فرحت ليها الصباح، والله الا شفت واحد story ولات كتبيع هذوك ال matériel، بما ان دابا جمعت la communauté اللي عندهم مع الطياب، ولا واحد la communauté اللي باغيين يتعلموا يطيبوا، فهي كتخدم بهادشي بزاف، كتخدم مثلا بال air fryer، كتخدم مثلا بالعجانه الترموميكس، هادي ولات كتبيعهم. غير الصباح شفت واحد story كتبت لهم البنات على واحد العجانه، قالت لهم راه شديت فيها 90 commandes ويا اجي نكملوا 100. عرفتوا والله الا فرحت ليها، فرحت ليها قداش، ودعيت معاها وقلت لها سيري الله يفتح عليك. كيعجبوني العيالات بحال هكا. شي مثلا مريم بركات، مريم بركات تبارك الله ما شاء الله كان دايرة شحال هذه سنوات وسنوات دايرة واحد اليوتيوب وكتجمع فيه كدير فيه الطبخ وهذا وهذا، ما كانش عندها الفكرة ديال المشروع ديك الساعة، ربما انا لا اعتقد ان ديك الساعة كانت عندها الفكرة انها دير المشروع، ولكن بنات واحد la communauté، بنات واحد الناس اللي مستعدين يشريو. يعني تبارك الله ما شاء الله فاش دارت le projet ديالها كيكونوا les commandes، فهمتوني؟ يعني كتبني واحد la communauté، داك la communauté كيكونوا كيثيقوا فيك، كيكونوا كيبغيوك، يعني اي produit جبتيه ليهم وانتِ ثايقه فيه وزعما خدامه به غادي يشريوه من عندك، فهمتوني؟ هذا هو راس المال البنات، هذا هو راس المال. واللي كتقول لي لا انايا ما نقدرش، بحال داك النهار كانت عندي واحد الاستشارة وقالت لي واحد السيدة، قلت لها خاصك تصوري فيديوهات، خاصك تحطي، خاصك ديري صوتك، خاصك ديري المحتوى، واخا ما تكونش دابا نتيجة ولكن ديري محتوى، النتيجة غتشوفوها من بعد. هانتوما دابا انا كتشوفوني، راه انا راني كنحط دابا الفيديوهات وشوف شحال ديال التماره كنضرب وما كيطلعش ليا الفيديو بزاف، شحال كيتشاف 300 400 المهم دابا، ولكن انا كنقول انا غندير وغادي نستمر ان شاء الله، ومن بعد غادي تكون النتيجة. كما قلت لكم لانه انا في هذا l'instant اللي انا كنهضر معكم ندمت علاش ما استمريتش شحال هادي. بديت انايا اليوتيوب شحال هادي وبديت في الانستغرام، ولكن كنت كنحبس. علاش كنت كنحبس ما عرفتش. المهم واحد الدبانه تبقى تدور لكم هنايا، ديروا راسكم ما شفتوهاش، حيت انا دايرة براسي ما كنشوفهاش، لان الا بقيت مركزه معاه والله ما غنقول شي حاجة. فقلت لكم انا ندمت علاش ما استمريتش، حيت كون كنت استمريت غتكون النتيجة، فهمتوني؟ لذلك انا دابا صابره، واخا ما الفيديو كنضرب عليه تماره، شفتوا شحال ديال التصوير، غتكونوا كتشوفوا الانستغرام ديالي، كنحط لكم الكواليس. الانستغرام ديالي هو هذا اللي نخليكم هنايا، كوثر فاضل بحال القناة. شوفوا دابا انا مثلا غير هذا الجزء راني كنت مصوراه وتقطع عليا، وانا دابا راه كتشوفوا تماره وتقولوا هذا، ولكن كنقول شوف كوثر غادي نستمر، دايرة واحد الهدف في راسي غنستمر. بحال مثلا دابا منى التاويل تبارك الله ما شاء الله، شوفوا دابا التوسع اللي عندها ما شاء الله، الله يزيدها. انا والله الا كيعجبوني التيريت وكندير معاهم من قلبي. توسع تبارك الله. بدات من داكشي ديال 5 دراهم ياك البنات، عقلتو 5 دراهم. فاش بدات في الأول كانت كتصور غير الشقق والدار اللي كانت عليها 16 مليون وهذا، هاي تبارك الله ما شاء الله ولات كدير المعارض، ولات كتمشي لأوروبا، ولات ما خلات كل أسبوع عندها معرض وداكشي، الله يزيدها والله يقويها. شرات لميمتها دويرة وهي غاده. يعني مثلا دابا اللي كتجي عندي وكتقول لي لا انايا ما نقدرش ندير المحتوى، ولا مثلا ما نقدرش ندير هذه، ما نقدرش نصور، كنقول لها شوفي اختي، انت بين المطرقة والسنديان، قدامك البحر وراك العدو. ما تقوليش لي ما تدخليش للتجارة اونلاين الا ما كنتيش باغا ت créer le contenu. ما خلانيش راجلي نبان، ماشي مشكل ما تبانيش. بحال دابا داك تنظيم البيت مع امينه ما كتبانش، وبزاف القنوات اللي جيت نقولهم لكم بزاف ما كيبانوش، ولكن تبارك الله ما شاء الله عندهم واحد la communauté اللي زوينة وعندهم واحد الحضور اللي زوين، فهمتوني؟ يعني دخلتي اختي الانستغرام، دخلتي للتجارة الالكترونية، كوني مستعدة انك خاصك تتعلمي، خاصك تصوري، خاصك تحطي المحتوى، surtout المحتوى، لان المحتوى هو الملك. المحتوى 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 هو اللي كيخلصك ولو بعد حين. راه كما قلت لكم دابا les influenceurs تبارك الله ما شاء الله كتلقايها دارت الديور ودارت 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 تبارك الله، الله يزيدهم. مناش؟ من المحتوى. كتجي كت partager معاك حياتها، كت partager معاك داكشي. انا ما كنهضرش دابا واش pour ولا contre، ولكن كنهضر على انه اساس داكشي داروا عن طريق المحتوى. بحال دابا فاش كتجي عندي شي سيده كنقول لها شوفي خاصك ديري واحد 10% ديال المحتوى شخصي ديالك. تفيقي الصباح غتصوري لي مثلا غير فطور، غتصوري مثلا غادي تمشي، غادي ديري شي حاجة، واخا ما تبانيش. علاش؟ لان الناس كتبغي تشري من الناس، ما كتبغيش تشري من روبو. فاش غديري لي انت هادشي الناس غادي تشجعوا، غادي يبداو يثيقوا فيك، لانه في عملية البيع كاينه واحد القمع تسويقي كتبدا بعملية الثقة. الا ما كانتش الثقة ما كاينش البيع، فهمتي؟ كتقول لي لا ما نقدرش ندير هادشي، كنقول لها شوفي قاصح احسن من كذاب، حبسي عليا هادشي كامل، ما قادراش، ما باغياش، انت ماشي ما انت تشككين في نفسك. لا ما قادرش غادي نتدرب مرة الاولى والثالثة والثالثة والرابعة. دابا كتسحبوني انا دابا البنات بحال هكا كنت كنهضر من الاول، راه ما يمكنش. عرفتوا انا بعدا راه اصلا بنت لو ان سي جي كنا كنديروا كل سيمانه des présentations، يعني اصلا انا زعما راه متعوده. فاش بديت كندير اليوتيوب والانستغرام راه كنترعد وكنعاود، وناري ما عجبنيش صوتي وما جيتش زوينة ولا وهادشي جا مخربق، ونعاود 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 ونعاود. دابا من 2018 لدابا 6 سنوات عاد فاش كتشوفوا هذا المنتوج اللي قدامكم انني كنهضر معاكم بكل اريحية بكل هذه، راه كلنا نشترك في نفس البدايات. ولكن الحاجة اللي كديريها اليوم وديريها غدا وديريها اليوم وديريها غدا وتعاودي وتعاودي وتعاودي، كتولي زعما كتجيك ماشي ساهله، ولكن كتعودي عليها، ودماغك سبحان الله كيبقى يجيب لك افكار باش كتولي زعما سلسه في هذا الشيء. فراه ديما كنقول لكم ماشي تقولي لا ما نقدرش نهضر بحال فلانه كتعرف تهضر، ولا فلانه ما عندهاش مشكل. لا راه فلانه حتى هي كان عندها مشكل في الاول، ولكن حين تبقات كتغلب على راسها. كما قلت لكم انا دابا راه شحال من مرة ما كنقدرش، ما باغاش نصور ولا ما قاداش نصور، ولكن ولا كنقول ما عنديش مشاهدات بزاف، ولكن كنورك على راسي كنقول انا عندي واحد الهدف خاصني نوصل ليه. انا ديما كنقول الناس صبروا وداك الشيء، حتى انا نصبر، واش فهمتوني؟ وهذا ما كان البنات، كنتمنى لكم كل الخير والله العظيم. بداو بالقليل وان شاء الله القليل غادي يوريكم الكثير. وبداو كما قلت لكم اللي ما عندها حتى شي حاجة وهذا بدا يختي بصناعة المحتوى بلا communauté. واحد الحاجة اللي تفكرتها دابا قلتها في الفيديو الاول وما قلتهاش دابا، بحال مثلا على فاطمة اللي قلت لكم، فاطمة ما عندهاش حضور اونلاين، ولكن تبارك الله offline مرا وقاده تبارك الله ما شاء الله. كدير سلعه في الطوموبيل وكتمشي للادارات، كتمشي عند السيدات اللي خدامين في الابناك في الادارة، تدخل عندهم ت proposer عليهم ها انتو شنو كاين، هادي تاخذ النوامر وكدير ستوريات غير في الواتساب حيت جمعت النوامر ديالهم وخدام، فهمتي؟ يعني ماشي تقول لي انت ما عندي لا حضور لا اونلاين لا offline، لا على الاقل يكون عندك تبني واحد la communauté ديالك. بما انك انت باغا ديري تجارة وباغا تبدلي وباغا ديري شي حاجة، خاصك تحركي، ماشي تجلسي وتقولي انا ما عطاتنيش الوقت وما عرفتش كيفاش، ولا تحركي. ايوا هذا ما كان، كنتمنى ان شاء الله يكون غير الخير لينا كاملين. ما تنساوش انكم تخليو لي شي commentaire زوين تحت لانكم كتشجعوني، واش هذا الخير وهذا الفيديو زعما يطلع للناس اخرين. وهذا هو الحاجة اللي ممكن اننا نديرو. انا راه ما دايراش هادشي على قبل الربح من اليوتيوب كاع، راه كطلع لي شحال من فيديو عندي copyright كنسوقش ليه. انا دايرة هادشي باش يعم الخير وباش نشجع وحده تشجع وحده. هذا ما كان، كنحبكم من القلب والله يلاقينا في ساعة الخير ان شاء الله.